Zooby dooby pampara, zooby dooby parampam. Zooby dooby nache que paga el stupid man. Zooby dooby pampara, zooby dooby parampam. مرحبا أصدقائي الحلوين، أنا سيدرا من كنسكور. راح نحل سوا تاسك نمبر 14 سكرات جي آر. يلا نبلش. نضغط هون بلس، وراح نختار خلفية هي الفار. بعدين راح نختار الدوج. اوكي، نحط هون الدوج، هون الكات والربط نختاره هنا، والهورس. يا هورس يا هورس يا هورس يا هورس يا هورس يا هورس. نصغره وهلا كل شي تمام. رح نبلش الحل. نجيب له العلم، يمشي يمين 15، بعدين يمشي بطيء، شوي سريع شوي بطيء، وإغلاق الربط. رح نجيب له العلم، يمشي يمين 15، بعدين يحكي لوسر، يحكي اللوسر لوسر، بعدين إغلاق. هلا الدوج رح نجيب له العلم، يمشي يمين 15، بعدين يحكي first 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 first. بعدين العلم الكات يمشي يمين 15. هلا نسينا شغلة، الدوج نسينا نحط له إنه يمشي سريع. ولا نرجع للكات نطبق. يلا نشوف سوا. first لوسر first لوسر first لوسر first لوسر. كمان مرة first لوسر. بشوفكم بحل تاسك جديد. باي باي. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.